السلام عليكم، صباح الخير، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. حبيت نشارك معكم vlog تاع نهار اليوم الحد ان شاء الله في الدار. اول حاجة بغيت نبداها معكم هي كيفاش نستحفظ بالطماطم. كما راه عندي كمية كبيرة كما راكم تشوفوا، عندي هذه وهذه ومازال عندي ساكه واحدة اخرى كبيرة. حبيت نشارك معكم كيف نستحفظ بها باش ما تخسرليش. انا اولا راح نقطعها كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، راح نقطعها كامل، نقطع هذه البسينه وهذه البسينه، ومن بعد راح نرحيهم في الروبو. اما الكمية الاخرى ان شاء الله، الساكه الاخرى اللي بقات لي، راح نوري لكم ثاني كيفاش راح ندير لها باش نستحفظ بها. انا راح نبدا بهذه ان شاء الله، ومن بعد نوريكم الاخرى ثاني واش راح ندير بها. اول حاجة نبدا بها هي كي نحيها من البسينه، نحي لها هذا الراس نتاعها اللي نرميوه. نحط شحال من حبه عندي في الطبسيل باش ما تغبنيش من بعد نقعد نهز غير بالحبه بالحبه. نحي بالراس ونحطهم كامل حدايا كيما هكا، ومن بعد نقطعهم يعني قطع عشوائية، يعني ماشي لاخاطرش راني حنرميها déjà في الروبو، سواء كبيرة ولا صغيرة ماشي مشكل. انا هذا الموس صح صغير ولكن راه ماضي عندك برك ديري صبعي. المهم نقطعها بهذه الطريقة ولا هكا احسن، غير هكا خدموا بالطريقة اللي تعجبكم. انا هذه الطريقة اسهل ليا، ما تقدريش تزربي فيها كيما هكا، parce que هذه يعني كما قلت لكم راني حنرحيها، ونفضل اني نديرها في قرع يكونوا تاع 2 لتر ولا تاع 2 ايترات ولا ايتر ونص، باش هكا ما يدوليش بلاصة ثاني في ال congélateur. كي نديرها في ال congélateur ما تديليش بلاصة. كيما هكا نحطها في هذا الليام باش من بعد غير نحكم ونرحي ونحط في القرعة، ما ندير لها لا ملح لا حتى شي حاجة. Maman, Oui. c'est pas princesse les bonbons. Non, c'est princesse تيا. Princesse c'est Oui. pour les bonbons. Oui, غادي نعطيك bonbon. La fille كاش bonbon. ما كاش بونبون ياسمين. المهم حنكمل هذه الكمية كامل. كاش بونبون. نشارك معكم ان شاء الله الطريقة الاخرى ديال الطماطم. البنات انا رحيت الطماطم تاعي، جاوني قرع كيما هادو، جاني 3 كيما هكا، يعني 2 ايتر 2 ايتر 2 ايتر. انا حنخبيهم كيما هكا في الفريجيدير، في ال congélateur يعني، وكي نبغي كي يخلص لي طماطم نجبد وحده نحطها في الفريجيدير ونبقى نخدم بها دائما حتى تخلصي ونجبد الاخرى. انا الروبو مكر فيا مكره، ما بغاش يمشي يحبس. قعدت لي هذه الكمية اللي وريتها لكم من قبيلة، قعدت لي هذه الكمية. اش راح ندير؟ راح نحكم poche كيما هكا ديال ال congélation ونجيب الموس نغسلو برك، ونجيبو الموس ونقطعو يعني قطع ثانية عشوائية، معليش parce que كي نحتاج نجبد ثاني غير les poches، نقطعو غير هكا. نسيت ما نحيتش هذا. ال robot déjà كان يتهدد عليا شحال هذه باغي يحبس، déjà الصوت تاعو تبدل parce que كنت نحتاجو هذاك ديال ليدل نخدم به كلش، نخدم به نقطع به نرحي فيه يعني سمولي كاوكاو، نرحي فيه اي حاجة، الخبز باش ندير la chapelure. مسكين راني دمرت عليه تا قال اه يا راسي. شوفوا المهم تعرفي هاد الطماطم البنات تهبل، شوفوا اللون تاعها كيفاه من كثرة الحموريه نتاعها ولات رايحة للقرونات تهبل. ما تجي في الطياب باينة بلي تبنن الطياب وتحمر الماكلة، درتو مثلا شخشوخه ولا درتو شي حاجة حمراء كيما هكا باينة تجي بنينه. même تحتاجوها في الطاجين. شوفوا انا راني نقطع غير على زوج كيما هكا وصاي، كي نحتاج نجبد غير بال sachet ونطيب. اما الكمية اللي بقات لي هذه ياسر فيها دركا، نجيب sachet اخرى ونكمل فيها بنفس الطريقة. هذه كاع الكمية اللي بقات لي، قلت لكم الكمية اللي قعدت لي الاخرى راح نحطها حب كيما هكا في فريجيدير، راح ندير بها الشلاضه وندير بها الحميص اللي هو الزعلوك. كاين اللي يقولوا زعلوك، كاين اللي يقولوا حنايا في الجزائر نقولوا له الحميص، اللي يجيب الدنجال واللي يجيب الحار الفلفل كاكم تعرفوا. راح ندير بها الحميص واللي يبقى نقعد ندير به شلاضه نطيب به. المهم انا هادو دايرتهم غير باه ما يخسرليش وصاي. المهم انا البنات راح نحبس هنايا نكمل معاكم شنو راح ندير اليوم ان شاء الله. درك راني جيت باش نقي la chambre تاعي، parce que من قبيلة يا اختي ولا في الكوزينة. نبدا ب chambre تاعي هي الاولى، بعد نبدا بال chambre تاع بناتي. نهدر السرير، ندير couvre-lit. تما كل يوم حنايا نقو في الدار، ما تكونش يعني موسخه بزاف، غير هكا نعدلو سرير الا كانت شوية الغبرة la poussière. يا اختي في هذا الوقت راهي دايرتنا الحساسية، انا بعدا راهي دايرت لي شوية ديال الحساسية، بنتي ثاني الكبيرة دايرت لها ثاني شوية ديال الحساسية. المهم نعدل ال couvre-lit تاعي هكا مليح، راني نصور بيه ونعدل بيه، c'est pour ça مانيش قادرة نصور، نعدلهم بوحدي مليح هكا. صاي راني عدلت السرير كما قلت لكم، ودوكا راح نمسحهم بهذو، نمسح les meubles والسرير، نمسحهم بهذه les lingettes نتاع اكسيون بزاف هايلة. حاطه منها وحده حاشاكم في les toilettes، وحده هكا في les chambres نمسح بها ال meubles ديال chambre تي وديال chambre البنات. تما كما تشوفوا راه عندي ال meuble انا ما موسخش بزاف، راه نقي، غير برك la poussière هي اللي دايرة فينا حاله، خاصني ضروري كل يوم نمسح. surtout كما قلت لكم انا وبنتي عندنا الحساسية منها، يبقاو عينينا يحرقوا فينا ونبقاو نعطسوا بزاف. يعني ضروري خاصني كل يوم نحل التواقي وننفض الفرشة ونمسح la poussière، نمسح الغبرة مليح. شوفوا هذه اللي كنت نقول لكم عليها مع ال fauteuil، هذا السير تاعي جاي اكحل، هي تبان لكم شوية la poussière، نشعل لكم فلاش ما تبان la poussière شوية. شوفوا راه كاين الضوء تاع الطاقة مقبل شوية، ما تبان لكمش مليح بصح راهي كاينه. نمسحها غير بال lingette هكا، نمسحها غير هكا الطير كيما هكا غير من الفوق هكا. شوف شفتوها هذه كل يوم كتلقاوها هكا في ال meuble، كل يوم كل يوم كل يوم surtout كي نفتحوا التواقي تنفس الدار عاد تزيد تدخلنا من برا. هكا كملت نهز الطبيات حتى هذو نفضهم شوية. وشوفوا بنتي كيفاش راهي دايرت لي الطريق بالتفاح، شوف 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 دايرت لي بالتفاح، parce que انا كنت لتحت ما شفتهاش، غير طلعت لقيتها دايرت لي الطريق. شنو هذا؟ شنو درتي بالتفاح؟ شنو درتي بالتفاح؟ شحال قزمه، شحال قزمه. شنو درتي بالتفاح الستوت؟ يلا يلا روحي نكمل معكم. كما قلت لكم نهز الطابيات هذو نفضهم باش نبالي هذه الحالة اللي درتها لي، ونكمل معكم الفيديو ان شاء الله. انا كملت بيتي، كملت بيت البنات، la salle de bain. انا اختصرت لكم parce que مازال فيديو شوية طويل باش ما يجيكمش يعني طويل بزاف تفرجوا فيه ياسر. نشارك معكم غير شوية شوية. راح نشارك معكم هذا الريحة اللي شريتها ثاني من اكسيون، حطيتها نديرها غير chambre، ريحتها تهبل البنات. نكمل نقي chambre، نرش لها شوية ورش ثاني هكا في ال rideau، تبقى ريحه ال chambre زينة نهار كامل. هكا رش شوية وصاي. هاي تتباع في اكسيون، ماشي غالية بزاف، ما عقلتش عليها بصح ماشي غالية، دير يا ربي 1 euro ولا 1 euro شي حاجة ولا 2 euros، ما فايتاش 2 اورو تتفاصل. راني جيت هنايا باش ندير l'aspirateur في الزربيه. هزيت الطابله والمخايد هذو حطيتهم الفوق باش ثاني نهز هذه نفضها ثاني ندير لها l'aspirateur ونكمل هنايا وصاي. انا اصلا هذا ما فيهش شغل بزاف، même ال couloir عندي هنايا ما فيش شغل بزاف، غير خفيف خفيف وصاي. Oui. راني كملت ثم ما يديش بزاف الوقت. كما تلاحظوا هذه الطابله تاعي راني ما دايرة فيها والو، parce que عندي بنتي مازال صغيرة، والحاجة اللي نحطها ثم تهزها وطيشها لي في لاصي، pour ça ما راني حاطه والو ثم. هذه وريتها لكم المرة اللي فاتت في اكسيون. هي تجي هكا، نحط فيها هنايا الحلوى. كاين اللي يبغي يدير فيها السكر، كاين اللي يبغي يدير فيها chocolat، bonbon، اللي بغيتو تحطها كيما هكا فوق الطابله. كاين اللي يبغيهم يشريهم ثلاثة يعني ولا اربعة ويديرهم في ال potager ويدير فيهم القهوه، يدير فيهم السكر، يدير فيهم اللي بغا. الشكل تاعهم بزاف زوين. بغيت ثاني نشارك معكم هذه الريحه، ريحتها البنات هبال، ريحتها تهبل وتقعد في الدار ما تروحش تنثم. استناو نحلها، ما غاديش نحلها بيد وحده. راني شريتها من اكسيون المرة اللي فات، الفيديو اللي فات، يعني الا شفتوا الفيديو هذاك اللي فات شاركتها معكم. وريحتها البنات ريحتها تهبل، غير جربوها ولا ريحتها روعه بالنسبة ليا. والناس راهي تبقى اذواق طبيعة الحال، ولكن بالنسبة ليا انا ريحتها شنو نقول لكم، ريحتها تسخف. يعني نرش هكا في الدار وشمان في الفراش هكا شوية، تبقى ريحتها بحال اللي راكم دايرين ريحه في حوايجكم ماشي في الدار. ريحتها تسخف البنات، اللي قد ما نشكرها. شوفوا انا في واحد الطابع كي نشري ريحه كيما هكا كنبقى ندير فيها كل يوم، ça y est نكرهها. فهمتوا كيفاه؟ نروح نبدل نشري ريحه واحدة اخرى، يعني ريحه واحدة اخرى بنكهه واحدة اخرى ولا بحاجة واحدة اخرى. المهم نبدل. المرة اللي فاتت شريت ريحه وكانت عجبتني، بصح هذه عجبتني اكثر من الاخرى. الاخرى شريتها بريحه القهوة، ولكن هذه ديال الورد ولا شنو نقول لكم، ريحتها راهي تهبل في الدار. المهم انا حكمل كاع الشغل تاعي ان شاء الله. مازالت لي الكوزينة نقيها ومازالت لي ال hall برك ونمسح، نضرب هكا تجفيفه خفيفه. وراح نشارك معكم واحد la génoise، واحد la tarte ب la génoise طيبتها المرة اللي فاتت البنات وجات تهبل، جات خفيفة تسخف. انا راح ان شاء الله غير نكمل الشغل تاعي ونشارك معكم هذيك الطريقة تاع la génoise و la tarte ان شاء الله. انا قبل ما حبيت نشارك معكم الوصفة تاعي تاع la génoise ونشارك معكم la tarte اللي غادي نديرها، حابة نشرب قهوتي يا لولا parce que راهي عندنا 4:30. عندي بناتي الكبار خرجهم باباهم للجرده باش نشرب قهوة تاعي tranquille. تعود الدراري في الدار، الله يحسن العوان تاع كل ام ان شاء الله. غادي نشرب تاعي القهوة تاعي tranquille، نتفرج واحد المسلسل هنايا، نكمل غير هذه الحلقة مع القهوة ونوض direct ثاني الكوزينة باش نوجد la tarte ونوجد العشاء ثاني ان شاء الله يا ربي. هيا بسم الله نبداو البنات. هنايا انا درت، جيبي 4 بيضات ياك، جيبي 4 بيضات، نحي الصفار بجهة والبياض بجهة، ديري البياض نتاعك في الخلاط والصفار خليه حتى من بعد نوريلو واش ديري به. السكر كاس سكر نقص منه شي 2 3 ديال الصباع، يعني ماشي bombé راه ماشي معمر. نديرو السكر هنايا ونديرو مغرفه تاع فانيليا، هذه كنت شريتها من البلاد parce que تاع هنايا مطلق حتى بان راكم عارفين. ندير منها ثاني مغرفه، سمحوا لي، ندير مغرفه تاع فانيليا، لا نديروها bombée شوية معليش هكا، واللي ما عندوش هذه يدير تاع sachet. هنايا حندير قرصة نتاع ملح، راكم تشوفوا حكمتها غير بصبع، غير شوية نتاع ملح ماشي بزاف، ونشعلها على ال batteur ونخليها. درت لها ثاني قرصة نتاع ملح غير شوية، غير ما بين صبعك غير شوية ديري لها قرصة نتاع ملح وشعليها وخليها تتضرب مده تقريبا 10 دقائق هكاك حتى يطلع معنا البياض نتاعنا. ها هو بعد ما طلع وتخلط راكم تشوفوا فيه، نحلكم برك هذه باش تشوفوه. كي تشوفوه طلع لكم بهذه الطريقة رايحين دوكا ديروا، رايحين تشعلوا الروبوت تاعكم وتبداو تلوحوا الصفار غير بشوية بشوية، ما تلوحوش كامل في الضربة، غير بشوية بشوية. انا راح نخلي الفيديو حتى تسمعوا شوية ديال الصوت، mais معليش ديال الصوت ديال الروبو، انا حنشعلو غير في الواحد وتشوفوا. هنا رايحين تكملوا بنفس الطريقة، رايحين تلوحوا الصفار تاعكم غير بشوية بشوية حتى تكملوا كاع هذوك 4 صفار اللي عندكم. هيا هنايا بعد ما خلطت الصفار مع البياض وكملت، راح ندير عليهم كاس تاع فرينه، نفس الكاس اللي كيلت به. السكر. وحندير كاس الاول تاع الفرينة ونخلط مليح من الفوق لتحت كيما هكا، بهذه الطريقة. كما لاحظتوا راني ما درت لا زيت لا خميره لا والو، تخلطوا غير من الفوق لتحت بهذه الطريقة. هنا راني حنزيد نص ثاني تاع كاس ونخلط بنفس الطريقة، نفس الطريقة هكذا. هنايا صاي راني كملت، راح نديرها في ال plat تاعي هذا، plat صغير ماشي كبير، دهنته بالزبده. شنو بقيتي غير انتي تهبليني؟ المهم كما قلت لكم دهنته بالزبده. راني درت هنا papier cuisson ونحنفرغ فيها هذه la génoise نتاعي هنايا، فرغتها كامل في ال plat. راح نحكم الموس، ولا عندكم cure-dent ديروا به احسن. انا كي ما عنديش ولا مش عارفه وين تلفولي، راح ندير الموس غير بهذه الطريقة برك، غير هكا غير هكا. و déjà ال four راني مشعلته من قبيلة، من بديت نطيب وراني مشعله ال four، باهي غير نحطها صاي تلقى ال four déjà سخون هكا. صاي حنحطها في ال four طيب تقريبا مده 12 دقيقة ان شاء الله، ونخرجها ونوري لكم كيفاش راح يعني راح ندير لها ديكور تاعها ان شاء الله. بعد ما طابت نحيتها من ال four، راهي مازال سخونة شوية، ها هي كما راكم تشوفوا مازال سخونة. ثاني نقلبها باش تشوفوها، نحي لها ال papier هذا، راهي مازال سخونة. هانا ماما هانا شوفوا، ها هي. انا دوكا مش حنقسمها، حنخليها حتى تبات شو تجي مفشفشه وتجي مهويه، ما تجيش كاع معجنه ولا، وما في الماكلة تاعها تجي خفيفة تهبل. المهم انا حنخليها تبرد مليح باش نقدر نقسمها. هنايا راني قسمت la génoise نتاعي على 4 كما راكم تشوفوا. بجهة راح ندير la chantilly كما قلت لكم، ندير الكاس ماشي معمر ديال la chantilly، ندير نفس القيس الماء، وكاين اللي بغى يدير الحليب، انا مرة نديرها بالماء مرة نديرها بالحليب هكا، ونقعد نضرب فيها بالخلاط حتى تطلع معايا. هنا راح ندير مغرفه ديال الكاكاو اللي هي اختيارية، même الذوق ديال la crème chantilly كما حبيتو ديروه ديروه. عندي شوية ديال الكاكاو هنايا، تبغوا ديروا نكهة ديال ال fraise ديال vanille كما حبيتو نتوما، ولا تبغوا تخلوها هكا هكا naturel تقدروا تخلوها. حنرجع نخلطها تاني. المهم بنات انا سقيت la génoise تاعي بالعصير ديال تشينا، كيما تحبوا تسقوه بالحليب ولا كيما حبيتوا، ولا عندكم l'astuce تاعكم تبغوا ديروها ديروها. انا حندير هنايا la crème chantilly وبعد ندير فوق منها شوكولا. نبدا بسم الله ندير la crème chantilly. La crème chantilly هذه البنات راني شريتها من البلاد، فيها 2 كيلو، شريتها دير même pas 10 اورو، 2 كيلو جبت منها، وندمت لي ما جبتش منها اكثر من 2 كيلو والله. تعرفوا واحد كيكون جاي تكون في بالو ياسر حوايج، جبت منها 2 كيلو وراني نخدم بها presque les tartes هادو. راني عندي تقريبا 3 ايام ولا 4 ايام ملي درت tarte كيما هكا، كيما نقول نديرو بها ال goûter نفطروا بها، ومالين كلشي الدراري البنات وكل عجبتنا. ايوا قلت منها نتعلم، راني قاعدة نتعلم منها، راهي رانا نفطروا بها. نزيد ندير طبقه ثانية ونزيد ندير la chantilly. انا ال glaçage راني كنت خدمته من داك النهار كما قلت لكم ديال الشوكولا، درت منه وراه مازال عندي، هو اللي كملني كي نكمل نغلاسي به، ندير من الفوق la tarte. التزيين تاعكم يبقى اختياري، même الشوكولا اللي بغيتو ديروها بغيتو ديروها، تبغوا ديروا ال dessert ثاني. المهم نكملها كامل ونوريها لكم ان شاء الله في الاخير. البنات كملت la tarte ديالي كما راكم تشوفوا، سهلة وسريعة، ان شاء الله كامل تجربوها وتنال اعجابكم. انا دوكا راني درت معاها tisane وغادي نحطها ان شاء الله للسهره، غادي نقطع morceau ليا. و morceau لمولا بيتي ان شاء الله، ونوريها لكم كي نقطعها. هانا البنات قطعتها، شوفوا كيفاش تجي هايلة وما تجيش خشينه، تجي رقيقه، تجي même بنه تاعها تجي تهبل. déjà morceau راه مشى هذا ال morceau ديالي حتى نفيقوا الصباح البنات ان شاء الله ويفطروا بها. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم، وستنونا فيديوهات ان شاء الله انايا وسارة. قال لي نقول لكم غير تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم، وان شاء الله تجربوا هذه la génoise وتصدق لكم la tarte، واخا طيبوها غير كيما انايا كيما هكا ديروا بها السهرة ولا في ال goûter ولا في الفطور ديال الصباح. هذا ما كان، يلا سلامه وتهلاو في رواحكم.